2024 وباقي ما خديتيش PC، 2024 وباقي صاحبك كيتخيب راكب داك ال PC اللي شرا ليه باه. كيقولك صحابك اجي نقصرو ال RP، انت كتحشم وكترجع اللور حيت عارف راسك ما عندكش PC باش تقصر معاهم. لازم كيكون داوي، ما كتدخلش معاهم في النقاش. لا قبل ما عندكش PC، ما كتقراش حيت ما عندكش PC، بزاف د الحوايج ما عندكش PC. اليوم عندي لك الحل، جبت لك PC راه غتقرا به، غتلعب به، غتعلم به، PC راه غتخرج منه الزيت ديال بصح. اليوم ال PC اللي جبت لك كيفوت في الالعاب 70 60 FPS، GTA 5 70، كنقول GTA 5 70 FPS، Fortnite 70 FPS، CS:GO 90 FPS، بلاش من CS:GO، CS 2 هاد الاخرى خرجت 90 FPS. المهم الدراري زاهية FPS FPS كيبروز. اليوم جبت لكم PC وفيديو مطرطق. الا كنتو باغيين تعرفوا هاد ال PC وتعرفوا ال configuration ديالو، ما تنساوش تبقاو معنا مور intro. Peace. المهم الدراري بغيت نقول لكم واحد اللعيبة قبل ما نبداو الفيديو. هاد الاشمينه اللي عطيتكم ولا الثمن الفيديو كامل اللي هو 2900 درهم، بغيت نقول لكم راه زعما راه غير من les sites ديال المغرب، لان انا ما خديتوش من الاسواق ولا من المستعمل. يعني انت شطارتك الا كنتي ناضي راه غتمشي تقلب عليه في المستعمل ولا غتقلب عليه في الاسواق وغتجيبو ناضي. وجاي الدراري واحد الفيديو غنقول لكم فيه كيفاش تقلبوا ال pièces المستعمل، غنعطيكم ال détail ديال ال détail، يعني غدوز غتاخد pièces نقي ثمن نقي. المهم الدراري انت شطارتك تلقى قلب 200 درهم 300 درهم في الاسواق، اما في المستعمل تقدر تلقى الثمن قلب 500 درهم. انا الثمن اللي قلت لكم ديال ال PC هو 2900 درهم، كيفوت 3000 درهم، ولا قلت لكم شنو هي ال performance ديالو، وكيبقى الامر ليك واش تاخدو ولا ما تاخدوش. المهم الدراري دابا غنبداو ال motherboard. اول حاجة هي ال motherboard بطبيعة الحال، اختارينا لكم MSI A320 A Pro. المهم الدراري سمحوا لي على ال qualité ديال المايك حيت خدامه بالمايك ديال ال casque. من بعد غنشري واحد المايك دومونديت عليه، ومن بعد غتحسن ال qualité ان شاء الله. اول حاجة الدراري MSI A320 A Pro. هاد ال motherboard ناضيه، motherboard كتجي مع deux slots ديال les RAM micro ATX، غتوافقنا مع ال boîtier ديالنا. كتجيب deux slots ديال les RAM، motherboard زعما ال performance ديالها ناضيه، ما كتسخنش بزاف، فايش مجربه. الثمن ديالها 500 درهم. يعني نقدر نقول لكم افضل ارخص motherboard، هاك افضل ارخص حاجة في السوق، فهمتي. الحاجة الوحيدة الخايبة فيها هي انها ما كتدعمش overclock، يعني ما واحنا اصلا ما نحتاجوش ال overclock، حيت اللعيبات اللي عطيتكم راه ال FPS داكشي اللي عطيتكم راه بلا overclock. دابا نشوفو في ال benchmark راه بلا overclock. الحاجة اللي فيها خايبة كما قلت لكم هي ما كتدعمش overclock، وكحنا ما نحتاجوش. كلشي الاخر فيه زوين، سريعة زعما دغيا كتستقبل المعلومات من process RAM، لعيبات ما كتسخنش بزاف، قليل فين كتسخن، فيها بزاف ديال les ports، carte son ديالها ما بيهاش. المهم الدراري كلشي فيها مزيان، اقتصادية ورخيصه. هذا هو اكثر حاجة غنحتاجوها داير 500 درهم. ندوز الخوت الحاجة الثانية اللي هي processeur. Processeur AMD Ryzen 3400 ديال الوحش ديالنا، الوحش ديال اليوم والشخصية الرئيسية اللي معانا. هاد ال processeur كيجيب 1000 درهم، اي 1000 درهم، وفي les sites ديال المغرب تلقاه بقل كيما قلت لك في الاسواق. كيجي box مع فرفاره لعيبات. الا كانت عندك المبرد ديالو تقدر تلقاه بقل من 1000 درهم الا خديتي ال processeur بوحدو. المهم حنا غنعتبروه حتى يلاه غتشري PC غتاخد box 1000 درهم. Processeur زعما اش غنقول لك، السرعة ديالو ناضيه، نسيت لا وقعت 3.9 ولا شي حاجة بحال هكا ما عقلتش. المهم السرعة ديالو ناضيه خدام، ولكن حنا علاش خلينا هاد ال processeur بالضبط؟ حيت هاد ال processeur فيه APU، يعني processeur plus GPU، في carte graphique اللي هي carte graphique Vega 11. هاد carte graphique خارقة، تقريبا نقدر نقول لك احسن من GT 1030، كلشي عارفها. وهاد ال carte graphique غتخدم لك الالعاب وغتخدم لك ال RP وغتخدم لك. المهم هاد ال carte graphique واخا كدوز معاك تا تموت دوز بها شي عامين، وديك الساعة نوض تشري بما تكون جمعتي شي فلوس ديال شي carte graphique، شي RTX شي TX. المهم شوف تا ميزانيتك وخد شي carte graphique. المهم carte graphique راه مزيانه وصافي، غنقول لك المهم مزيانه قاضي الغرض، كلشي غتشوفو في ال benchmark. ثالث ولا ما عرفتش رابع حاجة هي ال power. الدراري ال power اختارينا Aerocool VX Plus 550 واط. هاد الشركة ديال Aerocool راه معروفة، ما كاينش اللي ما عارفاش، كتخرج ال power supply بزاف، تخرج les boîtiers. المهم شركة موثوقة مزيانه، كيجيب plus bronze. المهم كيجي يا 550 واط قلت لكم، ولكن اللي غيصدمكم هو الثمن ديالو، ماشي 750 درهم، ماشي 500 درهم، 350 درهم. هذا هو افضل ارخص عاوتاني power supply تلقاو الدراري في السوق. لهذا بلا متمشيو تقلبوا على شي power supply اخر. الا كانت الميزانية ديالكم قليله، كانتو شي ميزانية عالية، نقول لك خذ شي حاجة اخرى، Cooler Master، صعيبة اخرى، ايغو، ديك الشركة الاخرى غاليه. المهم الا كان الميزانية ديالك غادي معانا انت في 2900 درهم، تاخذ هاد ال power اللي كيدير 350 درهم، قدم اداء زوين. راه عندي بحالو في ال PC انا، وانا عندي ديال 500 درهم، اما عندي نفس الشركة خدامين مزيان. كيدير واحد الصوت طيط. مبغيتش الدراري زعما نكذب عليكم نقول لكم لا مزيان وتمشيو تاخذوه وتحسبوا لي الذنوب ديالكم. كيدير لي واحد الصوت طيط، ما عرفتش مناش. فيكسيت هاد المشكل، مشيت عند معلم فيكسا ليا. المهم في الاول كان كيدير لي هاد الصوت ولكن ما عرفتش مناش. المهم هاد الحالات نادرة، ماشي شي حاجة خايبه، ماشي مشكل، خذوه راه غيخدم لكم مزيان. Les RAM الدراري Kingston Fury Beast 16 جيجا. هاد les RAM اللي عندي خدام بهم خيرين، 16 جيجا و ب500 درهم، الثمن مزيان الدراري. كاين فيهم ال RGB تا هو ب500 درهم، ولكن ما لقيتوش لحد الان، ما كاينش في stock ديال les sites. بس علاش ما نجيبش لكم غير العادي وبجوجهم نفس الثمن. الدراري هاد les RAM واعرين، كيجيو ب 3200 ميجا هرتز، وخدمت بهم انايا وخدام غير ب 2600 ميجا هرتز وخدامين ليا مزيان. مبغيتش نمشي لل BIOS ندير لهم حتى 3200 حيت stable في هاد السرعة، خدامين ليا مزيان وبخير، والالعاب وداكشي وكروم محلول وزايد. المهم الدراري ندوزو للحاجة اللي من ورا لي، SSD. SSD المشهور حبوب الجماهير، PNY CS 900. هاد SSD تقريبا كلشي عنده، رخيص، 200 درهم و 250 جيجا، وكيقدم واحد الاداء اللي زوين بزاف. Windows دغيا كتحل، اللعيبات دغيا كيتابلودا، وال loading ديال الالعاب دغيا. غيقولي بزاف 250 جيجا ما قدناش، ولكن انا في الاول خدمت به قداتني 250 جيجا في ديك 3 شهور الاولى، حتى كدوز ديك 4 شهور بحال هكا 5 شهور باش كتبدا تعاني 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 مع داك، انت كتبقاش محي ديك الساعة. تكون تجمع شي فلوس تمشي تاخد واحد 500 جيجا تاهي ب 200 درهم HDD، كتخدم لك مزيان وبخير. ال boîtier خدينا هاي برو ريس RGB، هي نتمنى نكون طقت التسمية مزيان. ال boîtier دابا تسمعو RGB غتقولو شي 700 درهم، شي 800 درهم. ال boîtier كدير الخوت غير 400 درهم، ومن الشركة ديال هاي بروك اللي كنت عرفتو اللي كتخرج les écrans. المهم الدراري هنا غنكونو كملنا la config. هاهي دابا غيطلع لكم الطابلو كامل، غيطلع لكم فيه les prix، ال motherboard، ال processeur، ال GPU، ال power، RAM، SSD وال boîtier، وال total 2950 درهم، والتصاور راهما تمايا. نتمنى نكون قاديت لكم داكشي مزيان. ودابا الخوت ندوزو لل benchmark.